عسلامة ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا في خير ونعمة وصحة وعافية الناس الكل يا ربي. شنو احوالكم؟ لاباس عليكم؟ ايش عاملين؟ حايسين في حوسة العيد، في الحلو، حوايج العيد، شنو عاملين؟ حاسيلو كيما توانسة الكل، الحمد لله يا ربي. ان شاء الله ديما فرحانين، وان شاء الله ديما ايامنا عيد دايم كان وجه ربي. رمضان احنا تو في الايامات الاخرى نتاع رمضان، بالحق سيدي رمضان باش يخلي علينا بلاصة كبيرة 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 كبيرة. الحمد لله يا ربي تعدى فيسع فيسع ما حسيناش بيه. ان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم صيامنا وقيامنا يا ربي. حاسيلو حبيت نشارك معاكم فيديو اليوم فيه شوية هكا جولة خفافي. الحقيقة راني ما كنتش عامله programme باش نصور حتى شيء، هبطت انا وراجلي وبيوتا باش ناخذ حوايج العيد للصغار. donc تعرفوا التصوير في رمضان واحد صايم وصعيب ياسر، يعني surtout في période عيد الدنيا مليانة ياسر وتبدا ماكش على راحتك والبوتيكات الكل مليانة والكل. اما ميسالش، قلت ما نعرفش هكا كنت مانيش باش نصور، ومن بعد جبت التليفون من غير ما نشعر وقلت خليني نشارك شوية البنات شنو فما جديد في حوايج الصغار. ما صورتش برشا حاجات، يعني ماهوش هكا الفيديو كل مدقق ولا فيه برشا حاجات هكا بالتفصيل. عملت بيكم هكا جولة باش تشوفوا الأجواء في تونس. وكها وحاسين إن شاء الله يا ربي فيديو اليوم يعجبكم. قبل ما نبداو ما تنساوش الاشتراك في القناة كان نتوما تتفرجوا فيا وتتبعوا فيا ويعجبكم المحتوى متاعي. ما تنساوش باش تشتركوا في القناة، تنزلوا على الناقوز الصغرون هذاك المستطيل الأحمر والناقوز الصغرون هذاك الجرس تفعلوه باش يوصلكم كل جديد، والجامات متاعكم بالطبيعة على الفيديو والكومنتاريات المزيانة متاعكم اللي ديما مشجعتني. نبداو مع بعضنا البنات. بالنسبة لحوايج العيد، الحقيقة كنت في ال programme باش نمشي انا وراجلي في الليل بعد شقان فطر من اول رمضان مبرمجين، ومن بعد قعدنا ناجلوا فيها كل يوم نقولوا مازال بكري، كل يوم نقولوا مازال بكري، حتى لين سهلت القدرة ومشينا نهار الاثنين. هبطنا على الصباح، قلنا خلينا نمشي وكهو بكري. في الصباح مليانة وفي الليل مليانة، عاد يولي واحد يمشي في النهار وك على راحته يلوج في عقله ويدور خير من اللي يمشي في الليل والوقت فيسع يتعدى في الليل. وكهو حاسيلو هزينا معنا بيا يوسف، ما هزيناهوش يوسف خاطر صغير ويتعبني، واصلا نعرف بالعينين يعني ناخولو. اما بيا هزيتها معايا باش تقيس على راحتها وتاخذ كل حاجة اللي هي تحبها. بالحق نحب نسنسها هي تختارها، وكان نحاول هكا نعاونها حتى كان حطت يديها على حاجة كنحسها ماهيش متاع وقت توا يعني، والا ماهيش باش تلبسها كنحاول نقنعها. اما نحبها ديما تاخذ الحاجة اللي هي حالية في عينيها، الحق كي كان نحب. وبطبيعة نقيس لها على عينيا باش لا نقعد هكا نشري لها وشيكة تجيها ولا ونرجع نبدل، ما نحبش. حاسيلو الوجهة متاعنا مشينا بعد ساعة انا وراجلي متفاهمين من الدار ان نبعدوا على كل البلايص المليانة، الاسواق تحت les arcades هذوكم. حاسيلو ما نحكي لكمش على الدنيا، بسم الله وما شاء الله، راهو بالحق ما تنجموش تمشيو، مش ما تنجموش، ما تنجمش حتى تمشي في الكيس، الناس مليانة دزني وندزك، ومعانا بنتي صغيرة donc الواحد ما يخش ال risque. بعدنا complètement بالطبيعة. الحق نتاع ربي ما خديت لهم حتى مرينا من الاسواق، ديما ناخذ لهم من البوتيكات. ما نحبش اصلا نتعب برشا ونكسر راسي وندور، ما نحبش نمشي لبلايص معينة مستنسه بها، ال qualité نتاعها top على الاخر، الاسوام ما همش رخيصين الحقيقة نتاع ربي باش ما نكذبش عليكم. فما الغالي وفما المتوسط، ما فماش حاجة رخاص. وكهو حاسيلو مشينا السي وايكيكي، ديما ناخذ لهم منها حوايج العيد ولا ساعات في سير الايام. تعجبني ال qualité نتاع القماش نتاعهم، بالحق طيارة على الاخر، qualité ياسر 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 مزيانه، والاسوام حتى في ال solde يطيحوا برشا الحق. donc مشينا مستانسه زاده نمشي. وشوفوا البنات هوني باش نقص عليكم، شوفوا الشميزه هذيا simple ما فيها حتى شيء وقد الطرف ب70 دينار. السروال كيف كيف ب70 دينار اللي باش نوريه لكم هذيك ال bleu. يعني بالحق اسوام كاسحه شوية، يعني لبسه كاملة تخيلوا نتوما اغزروا قداش، 89 يظهر لي حتى السروال مش حتى 70. يعني سروال وصبات وكل تتكلف لك حتى عادي 250 دينار ولا نعرفش قديش لبسه، بصراحة برشا. وكواحد يحاول ياخو حاجة تحلف في العين ويحاول هكا ينسق. donc الحاجة اللي بهتتني انهم جايبين اكثر حاجة حوايج الصيف، ما فماش حوايج ربيع ولا حاجه. الروبه هذه عجبتني كنت ناخوها البيوته، ومن بعد حسيتها ماهيش متاع عيد الحقيقه. قلت لكم كلها حاجات متاع الصيف، كلها حوايج الصيف. وليت شنو عملت؟ وليت ننسق، خاطر من الدار مبرمجة يوسف، قلت باش ناخولو شميز وسروال وسبادري، وبيوتا نحب ناخذ لها روبة سنة، وكل عام ناخذ لها سروال هكا والكل. donc والنسق قلت يا روبة كان لقيت عجبتنيش روبة هكا، مثلا تبدا هي خلعة ولا حاجة ما ناخوهاش، ناخو حاجة باليدين، sinon نشوف لها مريول وسروال. ولقيت اللي نحب عليه الحمد لله، خديت لها روبة يعني بيديها معاها الكولون نتاعها والسبيدري وال sac وال lunettes، حاسيلو ما شاء الله يهبلوا، خديت لها. ويوسف كيف كيف خديت له سبيدري شميز وخديت له lunettes وخديت له سروال دين محلية على الاخر. هوني حاسيلو انا وراجل نشوفو في السراول اليوسف، بدينا بيه هو اسهل، قلنا خلينا ناخذوله ومن بعد بيوتا مش مشكل نشوفوا لها على كيفنا. يوسف خدينا له لبسته كاملة من ايسي واكيكي، السبادري نتاعو خديناه من بوتيك في البالماريوم خاطر ما لقيناش ال pointure نتاعو، هو يلبس 23، الكل قالوا لي عندنا اصغر pointure هو 24، donc قعدت ندور ندور حتى لين لقيت البوتيك هذايا وخديت له سبادري نتاعو. حاسيلو الحمد لله يعني حاجة مرتاحة. أنا ديما في حوايج العيد نحب نركز أكثر على الحاجة المرتاحة اللي باش نلبسها للصغير، ما نحبش مثلا ناخذ كالكساوي هكا يبديو هكا مقزمتين والكل، ما نحبش، نحب حاجة صغير يبدا مرتاح فيها، يبدا كي يمشي فيها يبدا مرتاح، يمشي يقرا حتى يعني بيوتة ماذا بيا تبدا لابسة حاجة القماش نتاعها ما يقلقهاش، تبدا فيها عدس ولا حاجة فيها دقين وكل، لا حاجة تبدا coton، حاجة مرتاحة فيها، تلعب فيها، تمشي تقرا فيها، وتبدا en même temps مزيانة وقماشها باهي ومتاع عيد هكايا. donc هكا وحاسيلوك عملت بيكم دوره البنات. هوني شوفوا سبادريات، في بالي انا قلت تنشوف لها من بلايص اخرين، ما كان خديتهم من هوني خير. شوفوا سبادري ب70 دينار، محليهم سبادريات البنات، عجبوني على الاخر في السي واكيكي. الحقيقة استغليتهم، قلت تنشوف لها البرا يعني نلقاش ما ارخص، وخديته لها ب80 دينار من برا، خديته من شو سنتر. Donc كان خديت لها من هوني خير، اما حتى اللي شريته لها ياسر مزيان محلاه. غاليين غاليين الحق نتاع ربي، هو من قبل معروف حوايج صغار غاليين ما همش رخاص، mais توا حسيت اغلى الحق نتاع ربي. واحد يولي يشري قبل بوقت، يولي هكا يخدم مخه شوية، يعني ما يمشيش اخر وقت كيما هكا. واما مش باش نعملوا يعني ما يغلى عليهم شيء، ربي يفضلهم يا ربي، وان شاء الله ديما ان شاء الله مبروكين عليهم الحوايج، وان شاء الله ديما معيدين وفرحانين صغيراتنا يا ربي. اما واحد هوكا بالحق يحاول يتصرف بذكاء، هي الطريقة متاع الشريان، يعني مش حكاية واحد الناس كل تحب تود صغارها وتشري لهم اعز ما فما، mais بالحق واحد يحاول هكا يخدم مخه شوية وياخو في حتى يبعد حتى على يشري قبل رمضان بشهرين، فهمتوا كيفاش؟ donc هكا واحد يعني على الاقل ياخذ حاجة يعني هكا تبدا مزيانه. الحاسيل البنات شوفوا هوني حوايج البنات، من الحقيقة ما لقيت لهيش بيا جملة، ما عجبونيش، تحسهم تاع كل يوم ماهمش متاع عيد، en plus كلهم نص يد وخلاعي. وكهو ما شاء الله على تونس مليانة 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 مليانه، بسم الله وما شاء الله، محلاه الاجواء متاع العيد في تونس. ان شاء الله يا ربي ديما فرحانين وديما معايدين وديما مرمضنين في صحتنا الباهية وفي هكا مع عائلاتنا. ان شاء الله يا ربي ايامنا كلها عيد ان شاء الله يا ربي، وان شاء الله ربي ينوب على الناس الكل، وان شاء الله صغيرات الكل تعيد وصغيرات الكل تفرح. هكا وحاسيلو هوني في الاخر كيف مشيت للبالماريوم باش ناخذ حاجة لروحي وحاجه ليوسف، وهكا نوصل بكم لاخر الفيديو. نحبكم برشا ونرجع لكم ان شاء الله بفيديوهات جديده. بسلامه.